بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يوم الاثنين بتاريخ 9/12/2024 تقام الآن في مصلى السيدة زينب عليها السلام صلاة الجماعة لصلاتي الظهر والعصر بإمامة الشيخ أيمن الأحمد، نسأل الله القبول، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله بسم الله سمع الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، وصلى على محمد وآل محمد.